السلام عليكم ورحمة الله. وصفة اليوم السوسي اليمني، أكلة شتوية مشبعة ولذيذة، جربوها مرة بتحبوها. ولعمل السوسي يلا نبدأ بطريقة التحضير. ولعمل السوسي بنحتاج 4 حبات بيض، بنحط 3 حبات بيض، والبيضة الرابعة بنحط البياض والصفار بنخليه جانبا حتى ندهن فيه سطح السوسي. بنحط على البيض ملعقة صغيرة خل عشان تروح زفرة البيض، وبنخلط البيض تمام. وبعدين بنحط على البيض 2 أكواب حليب عادي ونصف كوب حليب شاي. طبعا حليب الشاي اختياري لكني أضيفه لأنه يعطي طعم حلو للسوسي. وبعدين بنحط 3 ملاعق كبيرة سمن بلدي، وملعقة صغيرة ملح، وملعقة صغيرة حبة سوداء، وبنخلط المكونات تمام. وكده صار الخليط جاهز. بنستخدم لعمل السوسي خبز التنور. بحط لكم طريقة عمل خبز التنور في صندوق الوصف. بنحتاج من خبز التنور حبتين، هنا قطعت واحدة قياس الحرة أو المقلاة يلي معي حتى يصير معي سطح السوسي مرتب. وبعدين قطعت باقي الخبز إلى قطع صغيرة وحاولت أرتبها بالمقلاة مثل ما هو موضح. سويت نصف كمية الخبز وبعدين سكبت نصف كمية الخليط، وضغطت شوية على قطع الخبز بالملعقة، وبعدين حطيت باقي قطع الخبز. وسكبت من الخليط، وبعدين حطيت قطعة الخبز يلي شكلتها شكل دائرة عشان يكون معي شكل السوسي مرتب، وبعدين سكبت باقي كمية الخليط. وقبل استواء السوسي بنغطي عليه لمدة نصف ساعة حتى يتشرب الخبز الخليط ويصير الطعم ألذ، وأيضا يكون السوسي طري. وبعد نصف ساعة حطيت على صفار البيضة يلي حطيناها جانبا مسبقا نصف ملعقة صغيرة خل وخلطت تمام. وبعدين دهنت سطح السوسي وحطيت كمان ملعقة كبيرة سمن بلدي، وزينت السوسي بالحبة السوداء. طبعا ممكن ما تدهنوا وجه السوسي بصفار البيض، أنا سويت كمان واحدة ثانية بدون دهن بالبيض. يلي ما يحب يدهن السوسي بالبيض أيضا بتكون النتيجة مرة حلوة. بديل البيض بنحط 2 ملاعق كبيرة سمن بلدي، بديل البيض بنحط 2 ملاعق كبيرة سمن بلدي، وبندهن سطح السوسي. وبعدين بنحط مقلاة السوسي أو الحرة في فرن ساخن مسبقا بدون فتح باب الفرن لمدة نصف ساعة. بنلاحظ انتفاخ السوسي، وبعدين بنشغل فوق وبنخلي النار هادئة جدا حتى يستوي السوسي بالشكل حلو وكامل. والشكل الموضح شكل السوسي المدهون بالبيض.
وده شكل السوسي يلي بدون بيض. جربوا الوصفة، مرة طعمها حلو. ممكن تقدموها مع العسل أو ممكن تأكلوها كذا. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. شكرا للمتابعة، في أمان الله.